إنا كل شيء خلقناه بقدر. يا سلام، سلم. بارك الله فيك. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. يا الله يا الله. ايوه يا سلام، سلم. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. ايوه. الله الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. الله الله. نعم. الله الله الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق. الله الله الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر الرحمن. يا رحمن. الله الله الله. يا رحمن يا رحمن. يا سلام، سلم. الله. بسم الله